السلام عليكم ورحمة الله. خوتي وخواتاتي، الناس اللي جالسين في ديورهم ما كيخرجوش بزاف للطبيعة، هذه هي الفرصة ديالكم. فصل الربيع عرفتي كي كيكون الحال على برا، خضر ملعلع تبارك الله على مناظر. شدينا الطريق ديال مولاي دريس زرهون وغاديين جيت مكس، والمناظر كل منظر ينسيك في الاخر، كل منظر ينسيك في الاخر. اللي بغى يتسارى واللي بغى يدور واللي بغى يشوف الدنيا غير يخرجوا يشوفوا الطبيعه كي دايره على برا. يا ربي يا ربي كل بلاصه كتنسيك في الاخرى. الا خرجتوا وما تسخاوش ترجعوا تبقاو تقولوا يا ربي غير نزيدوا نتساراو، يا ربي غير الخضوره والدنيا زوينه، زربيه خضراء تبارك الله ما شاء الله.